أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. سارے بولو سبحان اللہ. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى
والذي أخرج الماء فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء सारे बोलो सुभान अल्लाह। हुजूर फिर एक बार, कारी साहब फिर एक बार सुभान अल्लाह। सारे बोलो بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر